السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم في القناة. اليوم جيت نشارك معكم وصفه تاع الشوربة فريك على الطريقة اللي نديرها انا وتجي بزاف بنينه. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم وقت ما راكم تشوفوا في la vidéo. هنا كما راكم تشوفوا راني نقطع في القزبر. قزبر كما راكم تشوفوا انا نستعمله كيما راه كاع بالجذور تاعه، كلشي نقطعه رقيق رقيق ونديره في الشوربة تاعي كاع ما يبانش. هنايا عندي طرف تاع اللحم الفريك تاعي اللي كنت غسلته شحال من خطره وخليته في الماء، la sauce tomate ولا tomate fraîche ديرو، والبصله و les épices دوك نشوفوهم في رحبه. انا جبت la marmite تاعي، درت فيها شوية تاع الزيت وشوية تاع السمن ودرت les morceaux تاع اللحم تاعي يتقلاو. انا هنايا راكم تشوفوا كثرت شوية الزيت parce que السمن، parce que اللحم تاعي ما فيش كاع الشحم والشوربه تجي شوية ميدمه، تجي شابه خير زعما. انا نقلي هذاك اللحم تاعي مليح ونزيد له البصله. هنا راني مستعملة زوج حبات بصله شوية صغار، طحنتهم وزدتهم، نقليهم مليح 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 مع هذاك اللحم، ومن بعد نزيد مغرف تاع la tomate concentrée، نقليها ثاني مليح باش تقلع هذيك l'acidité تاعها وهذيك الحموضيه هذيك تروح. ومن بعد زدت انايا la sauce tomate. هنايا نتوما الا عندكم la tomate fraîche رابوها وزيدوها. ايا وقليت مليح ثاني هذيك الطوماطيس معاهم، وبديت نزيد في les épices، pardon، les épices. هنا زدت الملح، فلفل كحل، الكركم وكركم فلفل حمرا bien sûr، ولا فلفل الدريس je pense، ما على باليش. المهم فلفله حمراء، بابريكا هي، وقليتهم مليح ومن بعد زدت القزبر تاعي. قزبر قلت لكم انا نقطعه كاع كيما راه بالجذور، parce que هذوك الجذور هما اللي فيهم البنه اكثر من الورق تاعه. من بعد زدت شوية تاع سكنجبير كنت نسيته، وزدت ثاني شوية تاع راس الحانوت. كاين اللي يقولك راس الحانوت ما نديروش هنا، بصح انا نديره يجيني شباب، ويقولك زعما تجي كيما الحريره، ما تجيش كيما الحريره parce que الفريك déjà يبدل لها le goût تاعها. وقليتهم مليح، زدت لهم غير شوية ما باش ما ينحرقوليش هذوك les épices، خلوهم يتقلاو ومن بعد زيدوا الماء حامي، مرقوا بالماء حامي. وخلوها حتى كي تغلي القدرة تاعكم عاداك باش تزيدوا الفريك تاعكم. الفريك كيما قلت لكم شلوه plusieurs fois، شلوه عاودوا شلوه عاودوا، من بعد خلوه في الماء حامي حتى كي تبغوا تلاخروا صفوه وديروه. Voilà الشوربة تاعي نخليها على نار قليله طيب. شوفوا كيفاش جات، تجي vraiment بنينه. جربوا شيرات الوصفة وان شاء الله تعجبكم. هاي الشيرات كيفاش جات حمراء وشابه وبنينه. وسمحوا لي ما صورتلكمش كي عمرت، راكم عارفين رمضان وكاع. La prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.